السلام عليكم، سيدي معكم عمو جمال درويش العربي. ديسمبر 2023، toujours من الزنقة. عندنا لقاء مع خونا محمود. السلام عليكم. الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك فيك سيد احمد. تفضل بيك باللي اللي معاك. الله يبارك فيك، عيشك. مش حوال. والله لاباس، اليوم الحانوت راهي منورة، ربي يبارك. معاك مع moustache بعد. والله غير الحانوت راهي مع ال moustache. الحانوت راهي منورة، ربي يبارك. يا منورها ولا منورها. شكون؟ يا هذا. شكون؟ محمود قواشي. ايه محمود، يا ربي يبارك، يا ربي يبارك. والله محمود قاوش. راكم يضحكوا. قواشي، يا ربي يبارك. هذيك يشوفوك تغطي في راك. عباك انا ما توليتش ليه ندير فيه عدلان ولا راني جاي دقيقة برك نكمل برك اللقاء الصحفي مع اخونا محمود. حمد خويا، راك خارج في الصورة، والله الله يبارك. حبيبك حبيبي. الله معليش. المهم احنا هذه راهي تسمى شغل ارشيف عمي محمود، هاك على بالك بربي ان شاء الله جونفي 2024 راك تخرج في اليوتيوب انت هو الاول. اه خبيها. هاي déjà بعد دركا 2500 مشاهد en direct، كاين ولا ما كانش؟ شوف الجامات قداه، شوف بالكاميوات، j'aime j'aime j'aime. ما فهمتش على يديرهم ليك ولا ليا ولا محمود. انا قبيل راح لا، انا قبيل عطيتك سؤال ما جاوبتنيش عليه، قلت لك علاه محمود انت في الحياة متشائم برك، فهمني على واحد. والله ماني متشائم من حاجة. ها اعطيني الراي تاعك من ها. كيفاش شفتني متشائم؟ لا، طرحت لك سؤال، ما قلتلكش متشائم، قلت لك. اه انا انت قلت لي متشائم.